السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا منين؟ من صحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل اثاث ثقة. خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا اليوم جبنا لكم غرفة هايلة بزاف، خوتنا نروحوا نكتشفوها معاكم. هيا خويا عبدو. خوتنا la chambre كابيلا، la chambre كابيلا خوتنا راهي disponible هنا بمحل اثاث ثقة. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها الخدمة تاعها هايلة بزاف، مصنوعة كامل en bois hêtre. خوتنا كي نقول لكم bois hêtre ça veut dire le bois solide. خوتنا le plus solide. خوتنا الخدمة تاعها ما شاء الله، l'encadrement تاعها راهو كامل en bois hêtre، الخدمة تاعها هايلة. خوتنا شوفوا هاد les poignées بال motif كذلك en bois hêtre، كلش فيها متناسق. خوتنا les miroirs تاعها راهم noirs. خوتنا خدمة الله يبارك، خدمة تاعها نقية بزاف. قلنا لكم la finition عند اثاث ثقة وشن تسمعوها وتشوفوها. خوتنا كيما راكم تشوفوا la chambre très bien finie. خوتنا راهي مصنوعة كامل en bois hêtre. خوتنا الخدمة تاعها الله يبارك، même هذا ال motif تاع الورد خوتنا والشبيكه كيما راكم تشوفوا الخدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. خوتنا عندكم des poignées هنا en bois hêtre، حاجة الله يبارك على اليمين وعلى اليسار. شوفوا هنا خوتنا راهي بال flammé، حاجة الله يبارك، التقسيم تاعها راهو بال flammé، خدمة ما شاء الله خوتنا. ومن تحت راهي مرفوده شوية على الارض، يعني تساعد هذوك النساء اللي حبوا يسيقوا تحت la chambre، يعني اللي يخافوا la chambre تاعهم اذا تشم. خوتنا الان ننتقلوا للهيكل الداخلي تاع la chambre. خوتنا الجهة اليمنى تاعكم والجهة اليسرى تاعي كما راكم تشوفوا، يعني الجهة اليسرى تاعي والجهة اليمنى تاع المشاهدين. عندكم quatre étagères خوتنا كما راكم تشوفوا، 1 2 3 4، يعني 5 دفات، 1 2 3 4 5. راهي نقية من داخل ومن برا خوتنا، même les étagères واسعين وشابين ونقايه خوتنا كيما راكم تشوفوا الله يبارك، ترفد خير وبركة، خدمة ما شاء الله. خوتنا الجهة اليمنى تاعي والجهة اليسرى تاعكم خوتنا كذلك فيها quatre étagères plus le bas 5 étagères، 1 2 3 4 5. خوتنا هي كذلك راهي نقية من الداخل ومن برا. خوتنا الان نروح للابواب الوسطى. خوتنا نروحوا الان للابواب الوسطى. شوفوا poignée هذا تاع ال motif خوتنا بزاف شباب. خوتنا عندكم الجهة اليمنى تاعكم كما راكم تشوفوا خوتنا، عندكم étagère plus espace pour la tringle، عندكم من تحت étagère و un tiroir خوتنا، tiroir ب rail télescopique. الجهة الوسطى اليسرى خوتنا عندكم étagère espace pour la tringle، وكذلك من تحت عندكم étagère، خدمة ما شاء الله. خوتنا كما راكم تشوفوا les séparations كامل en bois خوتنا كما راه موضح امامكم في الصورة، سواء في la face ولا في ال derrière. خوتنا خدمة نقية، خدمة solide خوتنا كما راكم تشوفوا. خويا عبدو اكد لي على هاد ال poignées، خويا اكد لي على هاد ال motif وهاد ال poignées خوتنا، خدمة ما شاء الله، ouverture facile، même ال rail تاعها خوتنا تجليسي bien، même ال rail خوتنا تجليسي bien، يعني ouverture facile، خدمة ما شاء الله، rail تاع الترك، حاجة très bien finie و très bien solide. خوتنا بعد ما شفنا la garde-robe الان وين ننتقلوا خوتنا؟ ننتقلوا للعنصر الاساسي واللي هو le lit. خوتنا le lit تاع la chambre كيما راهو يبان امامكم راهو كامل capitonné، كامل capitonné خوتنا. ال capitonnage تاعو بال antitache، اي tache غير ب lingette تتنحى، اي tache غير ب lingette تتنحى خوتنا. شوفوا خوتنا راهو كامل capitonné، يعني ب le grand dossier le petit dossier وحتى les bandes لي خوتنا، يعني الاطراف كذلك راهم capitonnés، جاي مغلوق خوتنا، style l'importation، الخدمة ما شاء الله. الان نروحوا la table de nuit خوتنا. la table de nuit تاع la coiffeuse تاع la chambre خوتنا، وفرنا لكم قاعدة زجاجيه بال noir كما راكم تشوفوا، ودرنا لكم deux tiroirs بهاد ال poignées خوتنا وهذا ال motif، وفرنا لكم ال poignées وال motif كذلك هنا خوتنا، rail télescopique، rail ouverture facile خوتنا كما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. الان نروحوا للعنصر الاخير واللي هي la coiffeuse. خوتنا la coiffeuse تاع la chambre كيما راكم تشوفوا جاية style L، محبي هذا ال style رانا وفرناه لكم في la chambre كابيلا خويا عبدو كيما راكم تشوفوا فيها. المرآة تاعها الخدمة تاعها بزاف شابه خوتنا، l'encadrement راهو كامل en bois hêtre، درنا لكم قاعدة زجاجيه بال noir كيما راكم تشوفوا هنا خوتنا، ودرنا لكم فيها quatre tiroirs، trois tiroirs كبار كيما راكم تشوفوا على الجهة اليسرى، rail télescopique خوتنا ouverture facile، ودرنا لكم un tiroir صغير ما شاء الله خوتنا ouverture facile، خدمة ما شاء الله. كذلك هذا البوف خوتنا. راهو مع la chambre، راهو مصنوع كامل en bois hêtre بال capitonnage هنايا خوتنا، اللي يتناسق مع اللون تاع ال capitonnage تاع le lit خوتنا. خدمة واحدة كيما راكم تشوفوا خوتنا، مصنوع كامل en bois hêtre، راهو مع la chambre. خوتي الان بعد ما شفتوا la chambre ننتقلوا للحاجة المهمة واللي هي السعر تاع la chambre. خوتنا السعر تاع la chambre 21 مليون و800 بالنقل ل 58 ولايه. اللي حاب يحجز ولا يستفسر، اللي عجبته هاد la chambre ما عليه غير يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. اما انا ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم خوتنا، سلام.